السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نعمل لكم تحلية اقتصادية مذاقها ولا أروع. هنا عندنا لتر إلا ربع حليب، هنا عندي 2 ملاعق كبار مايزينا نشا، هنا 2 ملاعق سكر، هنا ملعقة ونصف كاكاو، هنا flan chocolat حتى هو نستعملو 2 ملاعق كبار من flan. هذه هنا عندي بسكويت وكاوكاو فول سوداني مطحونين، استعملت البسكويت هذا، استعملي اي بسكويت عندك. هذا باش نعملو به الطبقات. نبداو ان شاء الله. نحطو المايزينا، اثنين ملاعق كبار من الفلان. بعد نحركوهم ونحطوهم تحت النار حتى تولي لنا ثقيلة، تبدا تثقال. نحيوها من النار، نروح نحطها على النار نوجدها ونرجع لكم. نحيت الخليط تاعنا من تحت النار، من بعد نزيدو نصفيوه. عملت في البول تاع التحلية هادو او الكمية اللي عملتها. نزيدو نوضعو طبقه تاع كاوكاو البسكويت، هكا حتى نكملوهم كاملين. نزيدو الطبقة الثانية نعملوها نخليوها تجمد شوية، ونزيدو نوضعو الخليط تاع الكاوكاو والبسكويت. التحلية تاعنا وجدت. هنا زدنا عملنا طبقه من البسكويت والكاوكاو، وعملت تزيين بالنوتيلا المنزلية هذه هنا، وهنا crème chantilly اختياري، اللي ما عندوش ما يستعملش. انا راني استعملت عشوائي بركة نوتيلا. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم، ذوقها ولا اروع. ودعموني بالاشتراك في القناة، اعجاب بالفيديو. سلام عليكم.